السلام عليكم حبيباتي الغاليات، مرحبا بكم في قناتي، قناة روتين وطبخ ام آية. ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو. الفيديو هذا جولة في المجمد نتاعي من خلال التحضيرات اللي رانا نحضروا فيهم سواء رمضان ولا للعوله نتاعنا. راح تشوفوا معايا واش راني مجمده في المجمد نتاعي. حبيباتي الغاليات، نجيكم هنا باش نوري لكم كما قلت لكم في بداية الفيديو العوله تاع المجمد، واش راني مخبيه في المجمد. المجمد هنا انا ما عنديش بلاصة في الكوزينة، الكوزينة ضيقه، راني حطيته في البيت هنا وراني مدايره ال chambre، زعما دي بيت هكا زايدة، مانيش نرقدوا فيها ولا غير لما فيها الحوايج. راح نوريكم واش كنت نلم واش كنت نخبي. انا هذه عوله ماهيش تاع كيما نقولوا موجدتها رمضان ولا، انا عادي نلم. اول حاجة انا انسانه خدامه ناعيه صافي، ماذا بيا نجي نلقى حاجة واجدة، نجبد ونطيب direct، ما نقعدش نقي ولا نقعد ولا حاجة اللي تكون فاكهة ولا خضر كيما نقولوا تاع الموسم نتاعها، مرة اخرى في الوقت واحد اخر ما نلقاهاش ولا نلقاها غالية. ما ماذا بيا انا نلقى يكون عندي في الفريغو هنا ولا في ال congélateur راني مجمدتها، ومراعيه ايضا شروط التجميد. ماشي حاجة عندها 3 شهور ولا 6 شهور نروح نضرب لها عام وهي مجمده، لا لا، نراعي كل حاجة كيفاش راني مجمدتها. راح نشوف معاكم هنا كنت كل مرة نخطف حاجة، مثلا كيما كانت اللوبيا mange-tout كانت في وقتها كانت تباع ب7000 8000، لحقت حتى ل6000. شريت انا شريت، كنت كل مرة نشري 3 كيلو 4 كيلو ونجمد، نقيها وننظفها ونديرها في les boîtes ولا نديرها في les sachets ونحطها. كيما دركا راهي 35 36 وما كانش اصلا، يعني راني نجبد ونطيب بها الحمد لله. كنت كل مرة كي نلقى خضرة ولا فاكهة رخيصة نشري quantité، نقي ننظف ندير لها شروطها وكلش تاع التخزين ونحطها. وراح نبدا معاكم نوري لكم، ما نشوقكمش كتر لاني انا متشوقة اكتر منكم، نوري لكم واش عندي في المجمد. بسم الله. انا المجمد تاعي هذا راني شريته عنده تقريبا عام، من وراء رمضان العام اللي فات شريته، صافي تقريبا راهو قريب يدير عام. هنا راني مجمده حويجات راح نوريهم لكم. بسم الله، راح نبدا معاكم. بسم الله، بسم الله، اللهم صل وسلم، ما شاء الله. يلا نبدا معاكم من les boîtes هادو. هذه سله كنت شاريتها كيما راكم تشوفوا، هادو تاع ال potager، بصح كيما عادش نستعملها في ال potager حطيتها هنا، حطيت فيها كيما السلة هذه اللي جاية مع الفريغو، هذه تاع الفريغو. نبدا معاكم هنا واش راني مخبيه. نبدا لكم منا هادو. هذا معدنوس، انا ولا غير نشريه ما نخدمش به بزاف، نديرو غير في المراقي البيضاء ولا قليل من داك من نديرو يفزد ليه. ما واش عدت ندير، هادو les boîtes تشريهم من عند اللي يبيع الحوايج تاع l'emballage والتغليف والكاطو، شريتهم ما مرخاص، ما همش نسيت بقدا شريتهم، بصح تبان لي 2000 3000 مانيش عارف. المهم شريت هادو وشريت الكبار تاني، دوك نوريهم لكم. المهم هذا معدنوس واش درت له، حكمت نقيته من كاش هكا عيدان ما مش ملاح ولا ورقات ما مش ملاح، وغسلته وبيته ليلة كاملة فوق ال papier تاع الكوزينة هذاك باش ينشف، ومن بعد غدوه الصباح قطعته ودرته في les boîtes كيما هكا، ما نقطعوش وهو مبلول يكحال. مالا هذه بالك تدبيره ولا تلقوها، هذه كيما نقولوا المعدنوس. نزيد واش عندي لهنا، عندي سامحوني تشوفوا وهذه هنا عندي الكرافس، هذه الكرافس ثاني، هذه الباطا شريت فيها الكاطو، هذه كاطو ذاك اللي تباع برا تاع 20 mille ولا، وقعدت لي هذه الباطا درت فيها. هنا الكرافس انا نطيبها في الحسوه، نديرها des fois في الطعام، des fois نديرها une soupe bouillon. المهم هذه الكرافس ما قطعتهاش كيما راها، حطيتها هكا عيدان، وانا نحب هكا زعما باش تقعد لي نستحفظ عليها باش ما تفزدليش في الفريجيدير وتكحال. هذه اروح نحط هذه منا كما قلت لكم الدبشه المعدنوس ولا والكرافس. وعندي هنا باطا نتاع دبشه، ها راه هذه دبشه تاني غسلتها، باطا تاع la crème هذه درت فيها الدبشه، راني كاتبه هنا دبشه قزبر ولا دبشه ولا الحشيش ولا كل واحد شي يقول له. هذه ثاني درت لها نفس الطريقة نتاع المعدنوس. هنا واش عندي تاني؟ صبري تشوف. هذه هنا عندك الزبيب والمشماش اليابس. هنا كنت نشري كل مرة، نشري كيما نقولوا نشري ب30,000، 30,000. كل مرة نشري هذا مشماش مجفف 30,000 ونزيد 30,000 حتى تلمت عندي هذه الكمية. هذه الكمية أنا تكفيني رمضان، خاطر نطيبوه في بداية الشهر الكريم. ان شاء الله اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. المهم كما قلت لك نطيبه في البداية تاع رمضان، يقعد لي حتى الاخر تاع رمضان. زيد واش عندي لهنا؟ استني تشوفي يتخلطوا. هذه ها العين بقرة. ايوه، هذا البرقوق تاني شريت المرة الاولى ب30,000 وزدت ب30,000، يعني هذه الكمية عندي ب60,000 خاطر راهو غالي. هذه اللوبيا mange-tout، عندي هذه الباطه لوبيا mange-tout، وهذه جلبانه. ايه نرجع هذا. سمحولي برك نرجع، ما نطولش عليكم. وجبتهم كلها باش نجم نوري لكم. هنا ثاني هذه عندي ثاني لوبيا mange-tout، ثاني دايرتها لهنا. شريت تقولي واحد 3 كيلو ولا 4. المهم هادو هنايا كما قلت لكم الدبشه والزبيب والمشماش راني رجعتهم عين بقرة. هنا تاني عندي هذه الهريسه، هريسه خدمتها حارة. عندي هذه، عندي تاني هذه هريسه تاني خدمتها، نرجعها بلاصتها. هذه تاني هريسه، اني خادمه الهريسه، نرجعها بلاصتها. هذه fraise مغاسلتها ومنقيتها، ها هي ال fraise، هاي تبان لكم هنا fraise منقيتها ودايرت لها السكر. هذه غير نجبد وندير في الروبو ومع كاش ما عندك فاكهة واحدة اخرى ونحطها. كيما قلت لكم هذا التفاح المعسل تاع طاجين الحلو. عندي هذه باطا نرجعها، وعندي une boîte واحدة اخرى. ها ايوا عندي deux boîtes، هذه وهذه راهم زوج. ها عندي هذه وهذه، وعندي هذا التفاح ثاني مديرته في ال sirop، ما طايب ما والو، هذا غير تفاح نقيته نظفته ودرته في ال sirop، هاو ال sirop فيه وحطيته. نرجعهم باش ما تخلطليش. يلا عندي هذه تشينا برتقال، هاي تشينا، شريت كمية من تشينا، اللي كليناه كليناه واللي بقى هذا قطعتها طرف طرف نديرو تاع العصير مع الفراوله. يلا هكا هذا العنب في وقت الصيف كيما نقولوا، شريت العنب ومين قعد ثاني شوية، قعد لي شوية خطفت منه هذا درته في الباطه. ها رجعوها هنا. وتنظيم هكا تاع العلب جاني خير، surtout هادو علب يعطوك المكان ويعطوك التنظيم المرتب. هادو تاع اللي تشريه من عند اللي يبيع الحلوى. هادو ثاني المربعين هكا. زيت واش عندي لهنا؟ عندي هادي، كان عندي البنان، شرينا البنان بقات لي زوج حبات، هادو زوج حبات قطعتهم نقول عصرت عليهم القارص وحطيته، قلت باش بالك نديرو به ثاني في العصير. هنا عندي هذه مكسرات، علبة تاع المكسرات، عندي اللوز، الكاجو، الجوز. ها كنت نشري ثاني نخطف ب30,000، 30,000، 30,000. شريت هاد الكمية اللي كليناه كليناه، وهاد الكمية راها أبقات. الزيت كما قلت لكم كان تاع potager. شوف اش عندي لهنا، عندي هذا الفلفل تاع الالوان، عندي البرتقالي والاصفر والاحمر. هنا شريتهم وكنت عيانه باش غير نقطعهم، درتهم هكا في الساشيات وخبيتهم باش ما يفسدوليش، ما كنتش غنطيب بهم باش ما يفسدوليش. هنا هذه هاي قشرة تاع كي عصرنا القارص حطيتها، قلت زعما باش تطلق لي الريحة في الفريغو. هذا التعمير كنت خدمت في العشاء مرة ولا في الغداء ولا غنسيت، خدمت التعمير مع البركوكس، قعد لي هذا جاني بزاف، دسيته في الفريغو، قلت من بعد غير نجبدو نلوحو في البرمة يطيب مع الحريره. المهم وهذه السلة عاونتني الحق، راني داسه فيها خاطر ال frigidaire ال frigo جا معاه غير هذه تاعو، ما جاش معاه كمية كبيرة. نزيد هذه جلبانه كنت شاريه زوج جلبانه، هذيك اللي نشريها من عند الجزار congelée، كنت شاريه زوج، ها مرام زوج. نزيد ان شاء الله في رمضان. هنا كيما قلت لكم انا ديما ندير القارص. هنا هذه الطماطم كنت شريت الطماطم وحكمت قطعتها ودرت لها شوية ملح وحطيتها شوية ملح وحطيتها طيب، كي ذابت خلاص ضربتها بالبغا ودرتها في الساشيات كيما هكا. ها عندي كمية كبيرة دايرتها في الساشيات كيما نقولوا انا، هذه هكا نطيب بها حريره، نطيب بها الفريك، شوربة فريك، حريره، يعني تاع نهار قيس كيما نقولوا برمه، قيس برمه. عندي هذه نروحوا منا نكملوا منه وبعد نروحوا من هي. عندي هذه السلة كنت كل مرة كي نشري دجاج، مرة كي نشري دجاج نحي ندس بالطرف كيما هذا، هاو cuisse شريت ونحيت ودسيت هم طراف مختلفين، يعني نخمم هكا نقول حق الضياف ولا كش ما نحتاج، ولا نكون في الليل مش حابة نهبط، ولا في كيما نقولوا طاحت لي هكا تعبت، هيا نلقى، يعني ماشي مدسيه رمضان، هاني باش نلقى برك. هنا هذا عندي بركوكس على بالك فورت كمية كبيرة وبقات لي هذه، ما حبيتش نخليها في الفريجيدير، درتها هنا في الفريغو باش ما تضيعليش، نلقاها نهار اخر. زيد هذه هادو صح درتهم عندي 2 jours ولا 3 jours، هادو des rondelles تاع les hamburgers تاع اللحم المرحي. نحل لكم تشوفوا. ها خدمتهم تاع les hamburgers هادو، خدمتهم بسكالوب، طحناتو مدايرت له les épices ومداوياتو، وخدمتهم كيما هكا ودسيتهم. انا ولادي صغار يحبوا les hamburgers، قلت هادو خليهم من رمضان، يعني هادو صح خدمتهم عندي نهارين خليهم من رمضان. هنا واش عندي كيما راكم تشوفوا هذه السلة راني مدايره، هذه السلة راه فيها الكابويه، كابويه الحمراء ولا كيما تقولوا لها نتوما القرع. عندي هذه السلة، سامحيني تشاف، هذا شيفلور، السلة هذه راني دايرة فيها شوفلور، هذا ثاني شوفلور نقيته نظفته ودرته في الساشيات، ما كيما نقولوا ما غليته ما والو، كيما راهو. وهذيك السلة كيما قلت لكم فيها هنا، ها فيها هذا fromage râpé، وفيها ثاني المانشتو، ها لوبيا مانشتو، ها لوبيا مانشتو. صافي هذه السلة راني دايرة فيها يا حيدي يا جمدو. المهم هذيك السلة كيما قلت لكم فيها ال fromage râpé وفيها اللوبيا مانشتو، وهذه السلة كاني حطيتها هنا يا الله دايرة فيها الشيفلور، وهذه ال sachet فيها السميد تاع قلب اللوز باش ندير به قلب اللوز. ونزيد هنا نوري لكم هادو، هذا الرمان كنت في الصيف كي كان كاين الرمان ورخيص شريت اللي كليناه ثاني، وهذا دسيته في القراعي كيما هكا. كانوا هنا راني دايرة 3 قراعي، ها عندي 3 قراعي رجعهم. هاي البرد، برد. هذه هنا، هذه ثاني طماطم. طماطم ثاني غليتها كيما درت الاخرى. هذه هنا خليتها كيما راها براج براج باش نديرهم في الحريره. وهذه طحنتها كاش une sauce ولا. وهذو دوكا من بعد نقفلها. المهم راكم شفتوا. وعندي هذه تشينا، هذه تاع العصير، وهذه des rondelles باش كاش ما ندير بيهم كاش بسبوسه تاع البرتقال. وهادو ثاني للعصير. وهادو قصيتهم هكا براج باش نزوقوا بهم التحليات. وعندي هذا نعناع الاخضر، انا نحبه هكا اخضر. باطه هذه النعناع قلت خليتها رمضان ومن بعد راني نشري. هذا هنا هذه السلة فيها جابوا لي الفلفل، الحق كثر خير ناس الخير، جابوا لي الفلفل بالزيادة، درته في الساشيات وخليته كيما هكا، نلوحوه في شوربة ولا نلوحوه في ولا نجبدو نحطو direct في المقله نقليه. هنا هاد الجهة اللي منا نزيد نروحو نشوفو الجهة الاخرى. سامحوني بك نرجع هذا باش نوري لكم الجهة هذه اللي قاعدة ما فيهاش بزاف صوالح. هنا كيما راكم تشوفوا هذيك قرعه، هذا كما عادي normal. عندي هذه هنا سله، هذه ثاني فيها طماطم، راني دايرة بزاف طماطم من الصيف، وانا كاين اللي صبرته وكاين اللي جمدته كيما هكا. هذاك هذا تمر، حللكم تشوفوا هذا التمر. للامانة ما شريتوهوش، جابوه لي، سامحوني. تشوف لكم كيما قلت لكم، ها التمر هذا ما شريتوش، جابوه لي، الحق كثر خير الناس الخير. ها شوفوا الحبة راها عاد طرية. هذا تقريبا كيلو تاع تمر هذا. وعندي ثاني هادو زوج بطاط تاع تمر اللي وريتهم لكم في الفيديو السابق، باطه لتحت وباطه هذه. وعندي هذه اخيرا، هذا هنا الثوم مرابياتو في بالزيت والملح، ودرتو هكا مربعات مربعات، ما كثرتش الزيت على بها قعد شاد روحو، درتو مربعات مربعات. كي نجي نطيب هذا مدسياتو رمضان، كي نجي نطيب درتو عنده واحد 3 jours ولا ماشي بزاف. هذا باش كي نجي نطيب نجبد غير هكا حجره وندير بها. حبيباتي كانت هذه العوله تاعي اللي راني دايرتها في المجمد، ماهيش كيما نقولوا بزاف، قيس ما نخدم وقيس ما كيما كنتم تشوفوا. كيما قلت لكم الدجاج هذا اللي كان ساعة ساعة نخطف هكا ندس، نقول نخبي كاش ضيف يجي على غفلة، ماشي نقعد حايره واش نحط له ولا واش نطيب له، ولا على الاقل نلقى طرف اللحم. الجلبانه كيما قلت لكم انا ما نشريش الجلبانه هذيك اللي تتفصص. اول حاجة جربتها العام اللي فات، بصح قعدت لي ما طابتليش، قعدت لي يابسة، ما للاسف يعني ما طابتليش، قعدت يابسة. مالا قلت انا ال congelé عادي في ساعة طيب. وكيما اللي عندها كيما هذو المنظمات ما شاء الله هذو ينفعوا، خاطر انا الفريغو تاعي ما فيهش الزجاج، ما حبيتش نشري هذاك اللي فيه الزجاج، خاطر قالوا لي شغل يلصق فيه ال glaçons ومن بعد يولي ما يتحركوش، كي تجي تجليسيهم كيما هكا يلصقوا مع ال glaçons مع الثلج ومع la glace. مالا شريت هذا اللي ما فيهش، وعطاوني معاه هذا. وهذه زدت شريتها، كنت شاريتها من قبل الحق، دايرتها في potager، ومن بعد وليت جبتها حطيتها هنا درت فيها. العنب كيما عندي، العنب. كي كان في كيما نقولوا في الصيف وقت العنب، شريت هذه الحبة القاسية والخشينه، كونجليتها، الحمد لله. دوك ندير منهم كيما الرمان ثاني، شريت كليت انا وولادي واش كلينا انا وعائلتي، وزدت شريت quantité واحدة اخرى درتها في القراعي، فصصتها ودرتها في القراعي. وكما قلت لكم هنا النعناع، انا نستعمل بزاف، نحبه هكا يكون اخضر، النعناع نحبه يكون اخضر هكا، نحبه اخضر، كي نشوفوه نحبه هكا اخضر، ما نحبش في لاتاي النعناع اليابس. النعناع اليابس انا نحب ندير نعناع اليابس و كيما نقولوا نطحنه ونديرو في الجاري فريك، ما نحبش زعما نديرو في لاتاي. لاتاي نحبو اخضر هكا، ومن اخضر كي نشريه ما يقعد ليش يكحال والاخر، نولي نديرو في الفريغو كيما هكا. وهذه من زمان وانا نديرها، هو والدبشه والكرافس. وان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم ان شاء الله هذه الجولة في المجمد نتاعي البسيطه. وما تنسونيش، اللي لحق لهذا الوقت يدير لي j'aime، يحط هذاك ال j'aime ويدير لي تعليق، واللي جدد يشتركوا، والقدم نقول لكم مرحبا بكم. وان شاء الله ربي يعجبكم هذا، تكونوا ديتوا فكرة حتى قليله. انا كاين حوايج ما نحبش نجمدهم، نجمد غير زعما الحوايج اللي نخدم بهم، الحوايج اللي ما نخدمش بهم ما نجمدش. ان شاء الله نتمنى لكم تكونوا تفرجتوا فرجه ممتعة ومشاهدة ممتعه. ما تنسونيش بالاشتراك وال j'aime والتعليق شباب كيما نتوما شابين وحلوين، ونتلاقوا في ساعة الخير ومع السلامه.